واحد من اهل الناصريه ما عنده شيء، طبوا له زوار 6، شو يسوي؟ يقول لهم ماكو، هم متعودين كل سنة عنده. خابر النجار بسكوت بالطارمه طالع، قال له غرفة اخشابي شايفها؟ قال لي انا مسويها. قال له حتى لو بربع سعر تعال خذها. غرفة الاخشاب مالتي ربع سعر، عسى ما يسون بس عشاء، تعال خذها. قعد واحد من الزوار، ظاهرا هذا ملياردير من اهل البصرة، قال ابو فلان تعال. قال له شكو؟ قال له تريد تبيع غرفتك؟ قال لا بالعكس خير من الله عندي. قال لا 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 ما اقدر اصدقك، لانه انا كنت نايم وحلمت بالامام الحسين. قال هذا اللي انتم معزبين عنده اليوم معذبكم راح يبيع غرفته، الحق اعطيه فلوس. يقول والله طلعت له 6 ملايين عراقي قيمة 50 ورقة 5000 دولار. قلت له ذني بحق شيبة الحسين تقبلهن هدية من الحسين. قال لا عندي خير من الله، عندي ما محتاج. الحسين زين يعرف يختار معزبه. جبرائيل.